وحنا اليوم جينا كنتغداو لهاد القطيطات هادو وهاد الكليبات باش نوفروا لهم المأكل والمشرب ديالهم. وكما كتشوفوا كاينين بعض الناس اللي كيساهموا معايا في سبيل الله، والله يخلف عليهم والله يكثر من امثالهم. وهذا وكما كتشوفوا ها حنا تقدينا لهم مقضيه باش نديوها لهم بالليل باش نوكلوا داك الكلاب الضاله الجد الاليفه، وكذلك القطط الجد الاليفه. ونخليكم. السلام عليكم ومرحبا بكم. معكم ليلى من مدينة سلا الكاموني، وكنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وديروا لي ابوني ولي لايك وجيم. وحنا جينا هنا باش نوكلوا هاد الكلاب الجد الاليفه، التي ليس لها مأوى لا مأكل ولا مشرب، وكتبقى ديما كلاب جد اليفه بالنسبه لي انا. وكما كتشوفوها حنا دابا تنوكلوها وتنشربوها كيف كتشوفوا، واخا ان الماكله ديالهم قليله، المهم انا كندير اللي في جهدي. وكنشكر هاد الناس اللي كيساهموا معايا وكيعاونوني، وما كنكرهش مساعدات اكثر، ولكن الدخل ديالي محدود، ما كيمكن لياش نجيب لهم اكثر من هاد المؤونه هذه. والله يهديهم بعض الناس اللي كيتعرضوا لهاد الكلاب وكيديروا لها السم باش يقتلوها وكيضربوها بالحجاره وهذا وبالعصي، باش كتألم مسكينه. وكنقول هاد الناس الله يهديهم الله يهديهم. وكاين بعض الناس اللي تتقول بان تتآدي الولاد ديالها وهي ما كتآديش، حيت هي جد اليفه. وكاين ماشي ما تنقولش ان بعض الكلاب اللي الانسان كيدريسيها على البشر باش تآديه، ولكن هاد الكلاب ما كتآديش كما كتشوفوها هما قدامي يوميا. وكذلك كتعرض الناس اخرين لان هي كتبغي غير تاكل وتشرب وتنعس، هادشي اللي كتبغي. وما كرهتش نزيد في انتم كما كتشوفوا، نزيد في هذا الشيء، نزيد نعطي ما اكثر، ولكن كما كتشوفوا الله غالب. وكنتمنى الناس يزيدوا يحسنوا بهذا الكلاب هذه، ولو غير بالقليل، ولو بالقليل. وما كرهتش مساعدات باش نزيد نوكل اكثر ونعطي اكثر اللي ما في الجهد ديالي. وهانتوما كما كتشوفوا هذا التصاور هادو وهذا الفيديو هذا كما كتشوفوا، ها هما مساكن كلاب جائعه، ليست لديها مأوى، ليست لديها مأمن، ليست لديها بلاصه فين تستقر. وكاين هنا بعض الكلاب اللي حامله خصها تولد وما عندناش المأوى ديالها، مثل هاد الكلبه هذه لايكا اللي جد اليفه ومتسانسه مع البشر وكتحب البشر، وكما كتشوفوا وكتحب اناس اخرين. وكاينين كلاب اللي كيف كتشوفوا ما عندهاش الجهد باش نزيدو نعطيوها ما اكثر. هانتوما كتشوفوا الماكله قليله، ما قداهمش. وكنتمنى من الناس تزيد تساعدني اكثر فاكثر، والله يجازيهم بخير. والله راه ما غاديش يضيعكم، الا درتوا الاجر راه مكتوب لكم ان شاء الله. ولكم جزيل الشكر كما كتشوفوا هانتوما هذا الفيديو هذا، وكنتمنى يعجب الناس كيف كتشوفوا. ها حنا كنديروا اللي في الجهد ديالنا، والله يهديهم هاد الناس اللي كيتعرضوا للكلاب وكيديروا لهم السم. كنقول لهم الله يهديكم. يعني كيف هي روح كتاكل وتشرب وتموت، كذلك تحنا راه كناكلوا ونشربوا ونموتوا، حتى هي ربي خلق فيها روح. وكيف كتشوفوا مسكينه هاد الكلبه هذه اللي مريضه وما عندناش الجهد باش نديوها للفيتيرينير باش يعالج لي هذاك الضربه اللي عندها في ظهرها. وهاد الكلبه عندها 7 اطفال، هانتوما كتشوفوا جائعين مساكن، ما عندناش الجهد باش نزيدوا نعطيوهم اكثر.
وكما كتشوفوا راه كتمشي مسكينه تدفن الماكله ديالها في التراب باش كتعاود تزيد ترضع لهاد الوليدات الصغار. وكما كتشوفوا هي ضعافت وما عندهاش الجهد باش تزيد ترضع 7 الوليدات عندها. وكيف كتشوفوا هاد الضربه في الظهر ديالها ما كرهناش نعالجوها، ولكن الجهد ما كاينش. وكنتمنى من بعض المحسنين اللي جاتهم على خاطرهم والله يجازيهم بخير ولا خير يعاونونا باش نوفروا الطعام لهذا الكلاب الضاله اللي كتبقى في الازقه ومسكينه ما عندها ما تاكل وما تشرب. وان شاء الله ربي ما غاديش يخيبكم. وحنا دابا هنايا جينا البلاصه القطط الأليفة والمتشردة والتي تعاني من قلة الطعام من قلة المأكل والمشرب. وإحنا دابا جينا هنا كنوكلوها وتنشربوها في سبيل الله. وكنتمنى منكم تعاونونا وتزيدوا تعاونونا إلا جات على خاطركم. وكنتمنى هذا الفيديو ينال الإعجاب ديالكم وتزيدوا ديروا لي لايك على هذا الفيديو. هذا كيف كتشوفوا ما عندهاش مأوى مسكينه وكتعرض للحوادث. وكنقولوا للناس اللي كيمشيو بالسيارات ديالهم الله يخليكم لما نقصوا السرعه، حيت كنلقاو بعض القطط ميته عن طريق السرعه ديالكم. وكنلقاو بعض الحمير اللي كنلقاوها في الطريق اللي ميته بسبب حوادث السير. وهذا وما كرهناش نزيدو نوفروا لهم اكثر فاكثر. فهذه بعض القطط اللي وكلت، وباقي كاين قطط اخرين متشرده ليست لديها مأوى ولا مأكل ولا مشرب. وكنتمنى من الناس اللي حداها شي دار ولو بقليل من الطعام ومن واحد على الاقل واحد زليفه ديال الماء غير باش يشربوا باش يسدوا داك العطش ديالهم. والى اللقاء. وكنتمنى لكم فرجه ممتعه وتكونوا بخير وعلى خير. الى اللقاء. ديالكم ليلى بويافا. وحنا جينا هنايا البلاصه فين الوالد ساكن، وجينا كنجمعوا هاد الماكله ديال الكليبات. والله يجازيه بخير هذا السيد هذا هو اللي كيعاونني في سبيل الله. وهاد الاولاد معاه كذلك حتى هما كيساهموا معايا في الاجر. والله يجازيهم بخير والله يخلف عليهم. وكنتمنى لا صافي